انا ما كاش كيفاش، انا ما نقدرش تدخلوها، ما تدخلوهاش في راسي. دعوا لها ربي يطلق سراحها، ودعوا لنا ربي يصبرنا، واللي عنده حاجة شابه يقولها، اللي ما عندوش يسكت، وهذه هي. واليوم خرجنا شرينا لها كتابات، خيرنا لها des livres، خرجنا باش نشرو لها صوالح تستحقهم، parce que غدوة نروحو نشوفوها، راح نقولها بلي كاملة كنت تسلموا عليها، نقولها بلي كاملة كون واقفين معاها. هادشي يأثر عليها، يأثر على نفسيتها، تولي شغل مسكينة قاعدة تضحك. خطرة اللي فاتت كي قلت لها بلي راكم معاها وتسلموا عليها، ولا قاعدة تضحك وعجبها الحال. Donc voilà، voilà، تقدرش كاع، تقدرش كاع تعرف واش راه يستنى فيك من الغدوه. تكون قاعد يطيح عليك مشكل، تكون قاعد. Donc حمدوا ربي على واش راكم، على النعمة اللي راكم فيها، وحرزوا رواحكم.